بص، هي قصة انك تتكلم عن مهاجم متكامل دي بقت معروفة واتحفرت في مليون فيديو قبل كده. بس لما يكون المهاجم ده لاعب زي دييجو فورلان لازم نقف شوية بقى، لان الكلام هنا مش عن مهاجم داخل ال 18 بيسجل اهداف بكل الطرق، لا ده الكلام هنا عن مهاجم بيسجل من جميع انحاء الملعب، وده طبعا بسبب قوة تسديداته وذكائه في الهروب من الرقابة. ما علينا، المهم لعبنا هو دييجو فورلان. فورلان كان من مواليد الاورجواي 79. بدايته بقى كانت في ناشئ نادي بنرول سنة 90، وبعدها انتقل لاندوبيا ومنها النادي الاندبنتي، النادي اللي استمر فيه فورلان في التدرج مع مراحل الفريق لحد سنه 97، السنه اللي فيها فورلان بدا يظهر وفعلا يتصعد للفريق الاول تحت بند المواهب الصاعده، واستمر في صراع البحث عن مكان في التشكيله الاساسيه لحد ما تجيله فرصه بيها ياكد على انه لاعب مختلف بكل المقاييس. وخصوصا ان الفرصه دي كانت في مشاركته في كاس عالم 99 للشباب، البطوله اللي ظهر فيها دييجو فورلان باداء جيد جدا، وكان احد اسباب وصول الاوروجواي للمركز الرابع، وتحديدا بعد ما سجل هدف في التعادل مع الباراجواي في دور ال 16 في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح، واللي بيها يصعد الاوروجواي ويستمر لحد الوصول للمركز الرابع. ومن بعدها فورلان بدا يشارك مع الفريق بشكل شبه اساسي، لدرجه انه لحد يناير 2002 كان شارك في 80 مباراه وسجل 37 هدف. وطبعا اداؤه ده يكون سبب في عرضه له من انجلترا وتحديدا ميدلسبرا اللي قرر يدفع ما يقرب من 7 مليون على اقساط، وفعلا فورلان يسافر انجلترا لاكمال التعاقد. ومين بقى سمع الكلام ده؟ المان يونايتد. يقوم عامل ايه؟ يقوم داخل على النادي ويقول له انا هدفع لك نفس المبلغ بس كاش، وبالنسبه للاعب هنديله مرتب اعلى شويه من اللي كان هياخده في ميدلسبرا. وفعلا تتم الصفقه لصالح اليونايتد، ويبدا المشاركه مع اليونايتد بتكمله الدور الثاني من موسم 2001 2002 بمشاركه في 18 مباراه دون اي نتيجه، لدرجه انه ما سجلش ولا صنع، وده متوقع لانه كان بيلعب في دوري ضعيف فهياخد وقت عشان يتاقلم على اجواء الدوري الانجليزي يعني وكده. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي فيه على الرغم من وجود سولشاير وفان نيستلروي الا انه قدر يشارك في 44 مباراه ويسجل 9 اهداف ويصنع 4. واهم لقطاته في الموسم ده كانت ثنائيته في ليفربول، واللي بيها يكون احد الاسباب في فوز المان يونايتد بالدوري بفارق 5 نقاط عن ارسنال، واللي بيها تكون اول بطوله لفورلان مع اليونايتد. ولكن لو اتكلمنا عن لقطه الموسم فهتكون في مباراه اليونايتد ضد ساوثهامبتون، المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوقت الاخير، واللي فيه نزول فورلان البديل اللي ما استناش اكتر من 5 دقائق لتسجيل هدف الفوز في الوقت القاتل. ولكن برضه مش دي اللقطه المقصوده كانت بعد الهدف، وهو احتفاله بخلع التيشيرت. هوب ساوثهامبتون يسنتر ويبدا المباراه، وفورلان ما يلبسش التيشيرت وقاعد يجري كده في الملعب بشكل كوميدي، وده بقى اللي خلاه من اسباب صدور قانون الانذار في حاله خلع التيشيرت. ما علينا، المهم بعدها يبدا موسم 2003 2004 بالمشاركه في 31 مباراه تسجيل 8 اهداف وصناعه 5، واليونايتد ساعتها يبدا الموسم بالفوز بالسوبر المحلي على حساب ارسنال بركلات الترجيح، وبعدها يفوز بالاف اي كاب، وده حلو وكل حاجه. ولكن الاجمل بقى هو انضمامه في كوب امريكا، البطوله اللي فيها فورلان شارك شبه اساسي وكان احد اسباب وصول المنتخب للمركز الثالث، وتحديدا بعد ما سجل هدف في الفوز على الاكوادور، واللي بيه يستمر الاورجواي لحد الفوز على كولومبيا في مباراه تحديد المركز الثالث، عشان بعدها فورلان يرجع يبدا الموسم مع اليونايتد. ومع بدايه الموسم تكون مباراته ضد تشيلسي في الاجواء الممطره، وساعتها فيرجسون قال له يلعب بحذاء المطره وهو رفض ولعب بالحذاء العادي، وطبعا كان مقضيها زحلقه وضياع فرص، وحتى بعدها حاول يغير الحذاء ولكن السير اتعصب والموضوع اتطور لحد وصوله انه ده هيكون اخر ماتش له مع اليونايتد. وفعلا كانت اخر مباراه، والنتيجه لده انه يقرر يسيب انجلترا بعد ما وصل عروض من اتلتيكو بلباو وليفانتي وفيا ريال، ولكن ساعتها فيا ريال يفوز بالصفقه بعد ما دفع اكتر من 3 مليون يورو، وفعلا تتم الصفقه وموسم 2004 2005 يكون الاول له معاهم، واللي فيه تحس ان فورلان انفجر حرفيا وقدم اداء قوي جدا لدرجه انه شارك في 41 مباراه سجل فيهم 25 هدف. والمفاجاه بقى ان في الاربع سنين اللي شارك فيهم مع اليونايتد سجل فيهم اجمالي 17 هدف، يعني عامل في الموسم ده اكتر من اللي عمله في 4 سنين مع اليونايتد. ومش بس كده، ده كمان يكون هداف الدوري الاسباني بالتساوي مع صامويل ايتو، وكمان يفوز بالحذاء الذهبي في اوروبا مناصفه مع تيري هنري، لا واكمالا يفوز بافضل لاعب من امريكا اللاتينيه في الدوري الاسباني. يعني الراجل قفل اللعبه في اول موسم له. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي فيه فورلان شارك في 47 مباراه وسجل 13 هدف، وده اللي يخليه واحد من ضمن الاسباب في وصول فيا ريال للسيمي فاينال دوري الابطال، البطوله اللي فيها فورلان ظهر باداء كبير جدا لدرجه انه سجل هدف الفوز على رينجرز في دور 16، وبعدها يسجل في الفوز على الانتر في ربع النهائي، واللي بيصعد فيا ريال لمواجهه ارسنال في قبل النهائي. ولكن كلنا عارفين ارسنال ساعتها كان عامل ازاي، طبعا النتيجه خروج فيا ريال بهدف كله توريه، وده جميل وكل حاجه. ولكن الاجمل بقى كان في الموسم اللي بعده، واللي فيه فورلان شارك في 40 مباراه وسجل 20 هدف، ونتيجه الارقام دي تجيله استدعاء من المنتخب في كوب امريكا، البطوله اللي فيها فورلان كان عامل كل حاجه لدرجه انه صنع هدف ضد بوليفيا، وبعدها يسجل هدفين ويصنع الثالث ضد فنزويلا، وده اللي يخلي منتخب الاوروجواي يصعد لمواجهه البرازيل في قبل النهائي في المباراه اللي فيها فورلان كده على انه يستحق يكون كابتن المنتخب. واللي هيقول لي ازاي، هقول له ان الوقت الاصلي في المباراه دي انتهى بنتيجه 2-2، فورلان بقى سجل هدف وصنع الثاني، والنتيجه لده وصول المباراه لركلات الترجيح، واللي بقى يصعد البرازيل على حساب الاوروجواي، عشان بعدها الاوروجواي يخسر من المكسيك في مباراه تحديد المركز الثالث، عشان بعدها يرجع يبدا الموسم اللي بعده اللي كان فيه عرض من اتلتيكو مدريد بعد انتقال توريس لليفربول، وفعلا تتم الصفقه بعد ما اتلتيكو مدريد قرر يدفع ما يقرب من 21 مليون يورو مقابل انضمام صاحب ال 28 عام. وفعلا يبدا موسم 2007 2008 بالمشاركه في 53 مباراه وتسجيل 23 هدف ويصنع 4. وهنا بقى بانت ثنائيته القويه جدا مع اجويرو، الثنائيه اللي كانت من اهم الاسباب في وصول اتلتيكو مدريد للمركز الرابع من بعد ما كان في المركز السابع في الموسم الماضي. وده بقى كويس وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى كان في الموسم اللي بعده واللي فيه فورلان انفجر حرفيا لدرجه انه شارك في 45 مباراه سجل فيهم 35 هدف وصنع 11، يعني تسبب في اهداف اكتر من عدد المباريات اللي شارك فيها.
فيها، والنتيجه لده ان يكون هداف الدوري متفوقا على اسامي زي ايتو وميسي وفيا، وباستثناء ميسي تفوقه بقى على اسامي زي ايتو وفيا ده شيء اعجازي لانهم ساعتها كانوا بياكلوا الاخضر واليابس. ولكن طبعا الكلام ده ما ياكلش مع فورلان اللي بعدها توج بالحذاء الذهبي الاوروبي، عشان بعد العظمه دي فورلان يبدا الموسم اللي بعده بمشاركه في 56 مباراه وتسجيل 18 هدف ويصنع 10، ولكن ساعتها يكون دون جدوى، وخصوصا بعد وصول اتلتيكو للمركز التاسع. ولكن الاجمل بقى هو مشوار اتلتيكو في اليوروبا ليج، البطوله اللي فيها فورلان قدم اداء كبير جدا وكان احد اسباب وصول اتلتيكو مدريد للنهائي، وخصوصا بعد تسجيله هدف في جالاتا سراي وبعدها ثنائيه ضد ليفربول في قبل النهائي، واللي بيها يصعد لمواجهه فولهام في المباراه اللي فيها فورلان يتحول وقدر يكون راجل المباراه بعد ما سجل هدفين، واللي بيهم تنتهي المباراه بفوز اتلتيكو بهدفين لهدف، ويتوج اتلتيكو باليوروبا ليج للمره الاولى في تاريخه. واكمالا للعظمه دي تيجي له استدعاء من المنتخب في كاس عالم 2010، البطوله اللي فيها فورلان اكد على انه يستحق يكون واحد من افضل اللعيبه في العالم، وخصوصا بعد قيادته للمنتخب للوصول لقبل النهائي، وتحديدا بعد ما سجل ثنائيه ضد جنوب افريقيا وبعدها سجل هدف في التعادل مع غانا في دور الثمانيه في المباراه اللي كلنا عارفين الاوروجواي صعد فيها ازاي، واللي اتكلمنا عنها بشكل ادق في حلقه بواتنج هتلاقيها في القناه. ما علينا، المهم بعدها يصعد لمواجهه هولندا في قبل النهائي في المباراه اللي على الرغم من تسجيل فورلان هدف الا ان المنتخب الهولندي قدر يتفوق على الاوروجواي، عشان بعدها الاوروجواي يلعب ضد المانيا على المركز الثالث في المباراه اللي كانت نسخه من مباراه هولندا، وبرضه فورلان يسجل والمنتخب يخسر 3-2. وعلى الرغم من كل ده الا ان فورلان قدر يفوز مش بس بهداف البطوله، لا ده كمان كان افضل لاعب في البطوله ويكون من ضمن التشكيله المثاليه للبطوله، واكمالا يحتل المركز الخامس في قائمه البالون دور. لا استنى، ده العظمه ما انتهتش على كده، ده العظمه استمرت في الموسم اللي بعده واللي فيه فورلان شارك في 42 مباراه وسجل 10 اهداف وصنع 5، وبدا الموسم بالفوز على الانتر في السوبر الاوروبي، واللي بيها يتوج اتلتيكو بالسوبر الاوروبي لاول مره في تاريخه، وبعدها ينهي الموسم باستدعاء للمنتخب في كوبا امريكا، البطوله اللي فيها فورلان قدم اداء مميز جدا ولكن ما يسجلش ولا هدف لحد الوصول للنهائي واللي كان ضد الباراجواي. وهنا بقى فورلان قرر يعبر عن نفسه بعد ما سجل هدفين بعد ما لويس سواريز سجل الهدف الاول، واخيرا يتوج الاوروجواي بطلا لكوبا امريكا بعد غياب اكتر من 15 سنه، وبالمناسبه دي كانت اخر مره يفوز بها الاوروجواي بالبطوله الى الان. ما علينا، المهم بعدها يحصل شويه لخبطه مع الصحف وشويه يقول لك انه هيتم انتقاله لريال مدريد وبعدها بشكتاش، ولكن الواقع بقى هو كان محاوله مارادونا اللي كان بيدرب الوصل الاماراتي في ضم اللاعب، ولكن اللاعب يرفض وقرر قبول عرض الانتر، وفعلا يتم انضمامه موسم 2011 2012 يكون الاول لهم على الانتر، واللي بدا باربع اصابات مختلفه، مره اصابه في الانكل ومره ارهاق عضلي، ولكن المضمون انه غاب اجمالي 3 شهور، وحتى بعد العوده ما يكونش بيأدي لدرجه انه يسجل هدفين وصنع 3، والنتيجه لده يتم فسخ العقد مع النادي وبعدها ينتقل لنادي انترناسيونال البرازيل ويكمل معاهم باقي الموسم البرازيلي، واللي بيه فورلان يكون شارك من بدايه الموسم الايطالي لحد نهايه الدور الاول للموسم البرازيلي في 41 مباراه وسجل 7 اهداف وصنع 5، عشان بعدها يكمل الدور الثاني من موسم 2012 2013 بالمشاركه في 15 مباراه وتسجيل 5 اهداف وصناعه 2. وعلى الرغم من انه كان تجاوز ال 34 عام الا ان تجيله استدعاء من المنتخب في كاس القارات، البطوله اللي فيها فورلان ظهر باداء كويس جدا وقدر يسجل هدف ويصنع الثاني في الفوز على نيجيريا، واللي بيها يستمر المنتخب لحد الخساره من ايطاليا بركلات الترجيح في مباراه تحديد المركز الثالث، عشان بعدها يطلع على نادي سيريزو اوساكا الياباني ويقضي معاهم باقي موسم 2014 2015 وكمان موسم 2015 2016 بمشاركه في 51 مباراه ويسجل 19 هدف ويصنع 5، وبعدها يكرر العوده للاوروجواي، ولكن المره دي كان عن طريق نادي بنرول ويقضي معاهم الدور الاول، وبعدها يطلع على نادي مومبي في الهند عشان يكون شارك في 46 مباراه بين الفريقين وسجل 13 هدف وصنع 16، ولكن لحسن الحظ ان بنرول يفوز بالدوري في الاوروجواي في وجود اسم فورلان، ولكن بعدها مع نهايه عقده في الهند يستمر من يناير 2017 لحد يناير 2018 بدون نادي، وبعدها يتم انضمامه لنادي كيتشي في الصين ويشارك معاهم لحد نهايه الدور الثاني في 14 مباراه وقدر يسجل 6 اهداف ويصنع 3 ويكون من ضمن الاسباب في فوز النادي بثنائيه الدوري والكاس، وبعدها مع نهايه الموسم يقرر الاعتزال بعد ما قدم مسيره تاريخيه واللي تتمثل في المشاركه مع الانديه في 584 مباراه ما بين الدوري الانجليزي والاسباني والايطالي وغيره، واللي قدر يسجل فيهم 211 هدف وصنع 74 وفاز فيهم مع اليونايتد بالسوبر المحلي مرتين ومره الدوري والاف اي كاب، وفاز مع اتلتيكو مدريد باليوروبا ليج والسوبر الاوروبي، وبعدها الفوز بالدوري في الهند والاوروجواي وبالاضافه للكاس المحلي في الهند، وده بقى مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب الاول واللي فيها شارك في 106 مباراه وسجل 33 هدف وصنع 13 وفاز معاهم بكوبا امريكا 2011 وبس يا سيدي. وبكده وصلنا لنهايه الفيديو، طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.